14 1600. هاي Note 20 700. ال Play على 350، iPad 9 ابل. السلام عليكم شباب، اليوم احنا بشركة واي فاي الموبايلات قلعة السكر، شوفوا الاسعار اللي عندهم وشنو نازل جديد. هاي الكفرات عندهم. هاي عندهم سماعات، هاي الوحدة ب 30، مكتوب عليها اسعار مال بوبجي ما بوبجي. وهاي هنا عندهم سماعات. هاي كاميرات الدهوة موجودة عندهم نوعيتين، هاي نوعية وهاي نوعية. هاي USB، شحن ما شحن. هذا النسوارات مال الساعات. وهاي اللي عنده طالب المدرسة، هاي سبورات. يا حسن شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يحفظك. حسن، شنو هاي اسعار السماعات ويا؟ من 15 وتصاعد. هاي الكبيرة ايش قد سعرها؟ 5 7. 5 7. هذا على ايش قد هذا حسن؟ 30، 25. هاي 30، 25، هذا اسعارها مكتوبة عليه. على 25. 15. على 20 و15 على 12 موجودة عندهم. هاي الشواحن. من الهيدفونات. شاحنة مال جهاز اصلية، الشحن السريع. وين؟ هذا شاحن هذا؟ شاحن. شاحن هذا. هذول شنو؟ كاميرات DVR. خزن مال كاميرات وخزن مال راوتر. ها، هذني يعني. شنو اسعارهن هذن حسن؟ 60. 60. هذا النزار 25 و 35. حسن، وهذن الكاميرات دهوة هاي 175 وهاي 125. حافظات. هذا المبخرات. هاي عندك مبخره ايه. وساعة و MP3. حلو، ايش سعرها حسن؟ 30000. 30000. هذن شنو اسعار حسن مال الهيدفونات؟ حافظات على 5. على 5 هذن. 15. الساعة هذن ايش اسعارهن؟ 15. ايه. 50. هذن على 50، هذن على 50، وهذن مال النسائيات؟ على 25. 25. حسن، هذن شلون اسعارهن؟ على 5. على 10، 25. على 5 و25. هذن شنو الاقراص؟ مستخدم وكل جديد. جديد ومستخدم موجود. حسب اللي. واسعار مناسبة والله شركة. حسن، شنو الاسعار؟ هذا ال 14 1600. 1600 هذا ال 14. ال double 1650. ذاك؟ هذا 12 950. هذا 12 900. 950. 950. في 13 1 350، هذا جوال 13. هذا 13 double، هاي 300. 1 1 350. double. هذني؟ هم 13 هذا عندك. نفس السعر. هذني شلون؟ 11 هذا. 11 ايش اسعارها؟ ذاك 128 450. 450. ال Note 20 700. هاي ال Note 20 700. ايه. 11 Pro Max ال double 800. هذا 800. التك ب 725. هذا التك 725. 725. X Max 499. هذاك فوق. ال 11 العادي ذاكره 256 520. حلو. ال 11 العادي ذاكره 128 475، كل ذني بهن عروض. لا والله مناسبين وانسب من المحل شفت. راسية الشحن مال ماستر. هذا الموجود. ضمان سنة. 35. 35. ضمان سنه. هذين البلايات؟ ال Play على 350. هذا four. ال four slim ذاكره 500. هذين شنو حسن؟ 8 ال 8 وال7 Plus اسعارهن 295 الثمانية، 7 199، مسوي بهن عروض. سماعات كل عندك 15 وتصاعد، سماعات الايجار. هذين السماعات الايجار عندهم موجودات، سماعات الايجار. وهذين البلايات موجود عندهم بلايات، وهاي الراوترات. راوترات من 25 ل 75. هسه هذا نوعيته 75. إيه. 75 ألف. هذا بعد صفر هذا. هذا. هذا 25. هذا. 35، 45، 65، 75. حلو. هذا شنو سعره هذا حسن؟ هذا 95. 95. جنطه مال iPad، حافظه مال iPad. هاي حافظه كلش حلو، بيها بجميع الالوان ب 15,000. تقدر تخلي بيها ال iPad، اوراقك. كلش حلو، ماسكه. على 15. على 15. 15. هاي السماعات قلنا اكو بال على 15، 20، 25، 35. حافظات مال iPad 9. الثاني يبدا عندك من ال5 لل 15. شلون بالله اسعارها؟ هذا عندك هذا 15، هذا 10، هذا 5، هذا 7، هذا 15. الحديد مال ال iPad، سماعة، حافظات مال 11 Pro Max ال iPad، ال10، ال9. 9 keyboard. على 25 مال حاسب. هذا مال حاسب على 25. هذا مال ايش حسن؟ على 25. هذا على اللابتوب. على اللابتوب، على ال iPad. اللابتوب، ايه. ايه. هذا الوايرات HD مال بلازمي. هاي ال headphone المحيطي، كفرات عندك مال 23 من غير ال iPhone، كلها على 10، 15. هذا مال ال iPhone. هذا مال ال iPhone. من ال7 Plus ل 15، اسعارها من ال5 لل10، اسعار حلوه. حلوه والله، كفرات كلش حلو. عندهم جميع الكفرات. هذا موجود اللي يجيبوه عدسات. هذا غير. 10,000. 10,000 دينار. انا وشوف هاي فلاشات، الرامات تكون. كل شيء موجود، اكسسوارات. بس هاي الرامات ابو الاربعه والاثنين، يعني شنو اسعارهم حسن؟ مالت اكو على 3، اكو على 5. عدسات لان حمايه للكاميرا. مال ال iPhone ها. حسن، الاسعار؟ مال بوجي 15. هاي السماعات مال بوجي على 15. وذن شنو اسعار؟ اجهزه ال Android هذا. هذا Android. يبدا عندك 110، 9. هذا 190. هسه هذا عندنا 380 هذا. 160، هذا 380. وهذا كله Android غير؟ كله Android. الا Android، هاي اسعاره فوق الكرتون. هذا كله جديد. كله جديد. عندنا هذا ال 0 30، كلش حلو حاليا. هذا 0 30، Galaxy 0 30، 300,000. هذا قديم حسن؟ هذا كله Android؟ Infinix، Red. Infinix و Redmi. Redmi موجود؟ هاي اسعار فوق الكرت. كله مذكور. كله مذكور، هاي الاسعار. اللي يشتري هاي الاسعار موجوده على الكرتون، وهاي النوعيات. ومحلهم مناسب والله. مو انا محلهم اصور، الله شاهد محلهم مناسب. شركتهم واي فاي موبايلات، وهذا رقمهم. تواصلوا وياهم، هذا رقمهم. هاي شلونه حسن هذا الجديد؟ هذا ستة وصلنا الجديد، ال Tecno. Tecno، إيه. C 51، C 53. هذا شلون ال iPad؟ iPad 9 هذا. iPad 9، ايش اسعار الحسن؟ 450. 455. لان شلون هذا؟ هذا C 51، 185. هذا كله جديد. هذا كله جديد. هذا شنو سعره حسن؟ 185. هاي جميع الكفرات موجودة عندنا، الايفونات، كل شيء موجود. ويا حسن مشكور. مشكور اخوي حسن بعد، يلا الله يحفظك.